دونك دابا الاخوان غنديرو واحد البارتي اللي هي مهمه، اللي هي لي زونغل دولار. دونك في هاد لا فيديو نكملو ونديرو لي زونغل دولار. اونغل دولار، شنو كنقصدو باونغل دولار؟ دونك انا نعتبرو واحد اولا جوج ديال لي روبير. دونك سوا دونك ناخد واحد الروبير هنايا نسميه R0، هو الروبير غولاتي عفوا ابسولو اللي هو يكون روبير فيكس، يكون عنده واحد سونتر او E0 G0 اي K0. وغيكون عندنا عاوتاني واحد الروبير نديرو هنايا اللي هو RS، نسميه RS، لا يكون عنده لي كومبوزون زعما لا باز ديالو هي I G اي K. دونك باش ندوزو من هاد الروبير لهاد الروبير خاصنا ندوزو من جوج ديال لي روبير، دونك يكونوا 3 ديال لي ترانسلاسيون اولا 3 ديال زعما ديال لي روتاسيون. دونك ناخدو دونك يكونوا جوج ديال لي روبير، يكون R1 ويكون R2. دونك عندهم لو ميم سونتر كاملين. فوالا دونك باش نحدو هاد لاباس خاصني نرسم الشكل باش تجيكم شويه واضحه. نحاول ندير كل اكس ولا كل روبير بلون باش تبان شي شويه. دونك هذا هو لاكس الروبير الاول عفوا اللي هو R0. هذا هو R0. دونك عندنا E0 هنايا G0 و K0. دونك باش ندوزو الروبير الثاني اللي هو نديرو باللون الكحل اللي هو R1، نديرو واحد ترانسلاسيون ولا واحد الروتاسيون عفوا واحد الروتاسيون سويفون K1. دونك تكون واحد الروتاسيون سويفون K1. هاد لي فيكتور هادو غيتحولوا دونك سويفون K1. دونك K1 غتبقى K0 عفوا K0 غتبقى، وغتكون واحد الروتاسيون سويفون K0. دونك K0 هنا غتبقى ويوليو عندنا جوج ديال لي فيكتور اللي عندنا واحد الفيكتور هنايا. دونك غدير واحد الروتاسيون و فيكتور G0 يخرج منه واحد الفيكتور عاوتاني هنايا. دونك هاد لي دو فيكتور نسميوهم هذا I وهذا V. دونك I جات بلاصه I و G0 جات بلاصه V. دونك هذا هو الروبير. دونك تكون واحد روتاسيون بواحد لونغ اللي نسميوها بسي. دونك انتبهوا معايا كانت روتاسيون سويفون لاكس سويفون K0. دونك هاد الروتاسيون هادي سويفون K0. فوالا دونك من هنا لهنا عندنا روتاسيون سويفون K0. فوالا دونك عاوتاني من هنا من R1 باش ندوزو ل R2 نديرو باللون الخضر. تكون عندنا واحد الروتاسيون سويفون هاد الفيكتور هذا الجديد. دونك دابا حنا ما بقيناش خدامين في هاد الروبير هذا. فوالا ما بقيناش خدامين في هاد الروبير هذا، ولينا دابا خدامين على هاد الروبير اللي هو I و V و K0. دونك نديرو روتاسيون من هنا لهنا تكون واحد الروتاسيون سويفون U سويفون هاد الفيكتور U. فوالا دونك هادو هما لي فيكتور ديالو بجوج. دونك يديرو واحد الروتاسيون بحال هكا، نديرو واحد الروتاسيون بحال هاد الشكل. دونك عندنا نحاول نعطيكم مثال تقريبي. دونك فوالا هذا هو الروبير ديالنا، هذا هي في، هذه هي اي، هذا هو K0. دونك غتكون واحد الروتاسيون سويفون U، يعني هاد لي فيكتور هادو بجوج هما اللي غيدورو بحال هكا. دونك يكون هذا ستابل يكون فيكس عفوا، وهادو غيدورو بهاد الزاويه هادي. دونك في الاول كانت E0 و G0 دارو بحال هكا، دابا غيدورو بحال هكا، غيبقى هذا فيكس. دونك غتكون واحد
دونك هذا غيعطينا واحد الفيكتور بحال هكا في، هنا واحد الفيكتور اللي غنسميوه دبل في. دونك في تعطينا دبل في. اولا اي غتبقى حيت هي اللي درنا عليها الغوطاسيون. نحاول ندير هادي بحال هاد الشكل هذا. دونك غتكون عندنا واحد لونغل هنايا اللي هي تيتا ديال الغوطاسيون. دونك كا زيرو غيدير واحد الغوطاسيون بحال هكا، يعطينا واحد الفيكتور اللي هو كا، دونك هنا يكون عندنا الفيكتور كا، وهنا لو ميم اونغل اللي هي تيتا. فوالا دونك هادي يعني كانت واحد الروتاسيون على هاد لو بلون هذا، يعني هادو تحركوا يعني على هاد لو بلون. دابا روتاسيون على هاد لو بلون هذا ديال ما بين جي زيرو و كا زيرو، دونك هادو تحركوا بحال هاد الشكل هذا. دونك هادي هي، وغتكون عندنا هنايا روتاسيون سوفون يو، تكون عندنا تيتا بوان سوفون يو، هي لا فيتيس اونغولير باش كيدور هاد الغوبير هذا. دونك اخر روتاسيون من هنا لهنا تكون سويفون كا، تكون سويفون كا. دونك شنو هما لي فيكتور عاوتاني اللي خدامين اليوم؟ عندنا اي هاد الفيكتور، وعندنا كا، وعندنا دبل في. هنا راه دبل في اولا اوميغا صغيره، هنا اوميغا صغيره. دونك نديرو واحد الروتاسيون سويفون كا بحال الشكل هذا. دونك غتكون عندنا واحد الفيكتور عاوتاني هنايا، تكون عندنا واحد الفيكتور هنا، يكون عندنا واحد الفيكتور هنا. الفيكتور ديال هذا غيدير واحد الروتاسيون بحال هكا، يعني على هاد لو بلون هذا ديال يو و دبل في، يعني يكون روتاسيون على هاد لو بلون هذا، يكون يبقى هذا فيكس. دونك تكون عندنا واحد لونغل هنايا اللي هي في. دونك هنا حتى هي تكون عندنا واحد لونغل اللي هي في. فوالا دونك هنا تكون عندنا مالتيس اللي هي في سويفون كا. فوالا نتمنى تكون شي شويه واضحه. دونك هادو هما اللي كيتسموا لي زونغل دولير، هادو هما لي زونغل. دونك الى جينا دابا نكتبو فيكتور روتاسيون ديال كل روبير بارابور على الروبير الاخر. دونك اولا نكتبو لو فيكتور روتاسيون ديال الروبير ار اس بارابور ا ار 2 ديال هاد الروبير بارابور هاد الروبير هذا. ار اس شنو فيه؟ هي اي جي كا، اللي هي هادي عفوا ما سميناهمش، هادي اي وهادي جي اللي هما هادو، وهادي كا اللي هي هادي. دونك لا فيتيس عفوا لو فيكتور دو روتاسيون باش دار هاد الروبير هذا اي جي كا بارابور على الروبير اللي فيه يو و دبل في و كا، ضرب واحد لا فيتيس اونغلير اللي هي في. دونك لو فيكتور ديالو هو في ايكال في بوان كا زيرو. دونك هذه هي الفيكتور روتاسيون باش دار. دونك بالنسبه للفيكتور روتاسيون ديال اش ديال ار 2 بارابور ار 1، ار 2 بارابور ار 1 شنو كيساوي؟ عندنا سويفون يو، عندنا واحد الروتاسيون سويفون يو بواحد الزاويه اللي هي تيتا. دونك الفيكتور روتاسيون هو تيتا بوان سويفون يو، وهذا سويفون يو. بغيتنا ثالث فيكتور روتاسيون هو ار 1 سويفون ار 0، هذا الفيكتور سويفون بارابور ار 0. دونك عندنا روتاسيون سويفون كا 0 اللي هي هادي بواحد لونغل اللي هي بسي. دونك فيكتور روتاسيون هو بسي سويفون لاكس اللي كاين عليه الروتاسيون اللي هو كا 0. فوالا دابا الا بغينا نجبدو فيكتور روتاسيون ديال روبير ار اس بارابور على روبير ار 0.
RS par rapport au repère R0. Actuellement, la relation de composition des vecteurs, des vecteurs de rotation. Donc, là, j'ai un vecteur de rotation de RS par rapport à R0. شنو ممكن ندخل هنايا على حساب هادو باش نخرج بهادو. شنو ار اس عندي هنايا ار 2 يعني ممكن ندخل الغوبير ار 2. دونك ممكن ندير روتاسيون ديال الغوبير ار اس بارابور ار 2 زائد فيكتور روتاسيون ديال ار 2 اللي دخلت بارابور ار 0. فوالا هادي بعدا عندي. دونك هادي عندي ار اس بارابور ار 2 R2 par rapport à R0. هنايا R2 par rapport à R0. ممكن عاوتاني ندخل الغوبير R1. دونك هادي غتبقى RS par rapport à R2 زائد أوميغا ديال H ديال R2 par rapport à R1. ندخل الغوبير R1 زائد أوميغا ديال R1 par rapport à R0. دونك دابا غنجي نعوض كل وحده بالاكسبرسيون ديالها. شنو عندي ار اس بارابور ار 2. عندي في ار اس بارابور ار 2 عندي في سويفون كا زائد ار 2 ار 1 زائد تيتا سويفون يو زائد بسي سويفون كا 0. Voilà, d'avoir le vecteur de rotation de RS par rapport à R0. Donc, d'abord, le vecteur de rotation exprimé à la base. On a K0, U, ou K, U, K0. D'abord, il y a l'expression de la base. Il y a I0, G0, K0. Ou la de la base, ou la hadi, ou la hadi. Donc, خاصنا الإسقاطات ديال كل باز على لا باز الأخرى. Donc, نحاولوا نخرجوهم هنايا. دونك اول حاجه نبداو الاسقاط ديال هاد لاباز على هادي. دونك عندنا هنايا نرسمو الاسقاطات هنا. اللي خدينا هنا هادي هي اي 0 هنا جي 0. دونك اي جي غتكون خارجه من هنا ك 0. فوالا دونك اي 0 اول يعني اول روتاسيون كانت مع اي. دونك هنا تكون عندنا اي تكون عندنا هنا اي. دونك تكون عمودي على اي هو الفيكتور في. دونك هنا يكون عندنا الفيكتور في. شنو هي لونغ اللي كاينه بيناتهم هنايا؟ هي بسي. دونك هي نفس لونغ اللي كاينه هنا. فوالا هادي هي الاولى. دونك ندوزو للثانيه لهاد الروتاسيون الثانيه. دونك الروتاسيون الثانيه عندنا في كانت روتاسيون سويفون اش كانت روتاسيون سويفون يو. دونك هنا يو غتحيد دونك غتبقى في و كا 0 في كا 0. عفوا ماشي غتحيد وانما غتكون يعني غنخدمو على لو بلون اللي كاينه فيه الروتاسيون. يعني كاينه روتاسيون سويفون هاد لاكس اللي خارج هنايا. دونك نخدمو على في و كا 0. دونك في دارت روتاسيون الاي الدو الاوميغا عفوا. دونك تكون عندنا هنا اوميغا عمودي عليها ك. اوميغا عمودي عليها هنا ك هي اوميغا ك. دونك اي ادير ترانسلاسيون روتاسيون الاوميغا و ك 0 دير واحد روتاسيون لك. دونك تكون عندنا واحد لونغل هنايا واللي هي هادي نفسها هنايا اللي هي تيتا. هادي تيتا. دونك ندوزو للثالثه والاخيره روتاسيون سويفون ك. دونك خدامين في الفيكتور هذا. دونك سويفون ك تبقى لنا هنا يو و اوميغا. فوالا تبقى لنا يو
أنا إي أنا أوميغا. فوالا دونك إي غدير واحد يعني روتاسيون ولا ترانسلاسيون سيفون في. شنو تعطينا هنايا؟ تعطينا إي، هنا تعطينا إي سيفون اش سيفون في. دونك إي عمودي عليها بيربونديكولار عليها جي. دونك هنا عندنا جي هنا في. دونك هنايا ممكن اننا نديرو الاسقاطات، يعني باش نجبدو هادي، باش نجبدو هادي في اي باز بغيناها. دونك هنايا اون بو اكسبريمي ديال RS par rapport à R0 dans les différentes bases. دونك ديفيرون باز يعني فهاد لي بازات. دونك مثلا الا بغينا كازيرو عفوا هادي هي الاسقاطات ديالها على كازيرو وعلى في. دونك ممكن انني ندير الاسقاطات هنايا بحال هاد الشكل هذا، ندير الاسقاطات على كازيرو وعلى في. ممكن نجبد اي باز بغيتها، ممكن انني نحددها من خلال هاد الاسقاطات هادو. دونك هادو هما الاسقاطات المهمين في لي زونغل دولير.